السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اللي هي قناتكم فنون الطبخ مع حسني. كنرحب بكم في فيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بالتمام الصحه والعافيه. نتوما كتشاهدوا كيف ما كتشوفوا معايا غادي نشارك معكم مادلين بيضون فرن بواحد الكريمه كتجي بنينه بزاف. هنايا حضرته لعيد الميلاد ديال الزوج ديالي. كيف ما كتشوفوا معايا كنشارك معكم الطبله ديال عيد الميلاد اللي وجدتها بسيطه ولذيذه، والحلوه درتها على شكل ديال النجاره حيت درتها ليه مفاجاه على حساب الخدمه ديالو. وجدت ليه الحلوى د كريم على حساب الخدمه ديالو. وجدت كذلك هاد لي مادلين هادو اللي بدون فرن، صراحه ما نقولش لكم شحال جاو بنانين وساهلين جدا. توجدوهم للمناسبات كيف ما كانت المناسبه، العيد الميلاد ديال وليداتكم، ديال الازواج ديالكم ديال الناجيين عندكم الناس على غفله، بغيتو شي حاجه اللي تكون حلوه وبنينه. فهاد لي مادلين هادو زوينين بزاف وكيجيو رائعين وما نقولش لكم شحال كيجيو بنان. فكيف ما شفتوا معايا هنايا خديت واحد جوج ديال الاوريو. هنايا خديت جوج ديال الاوريو كيخرجوا ليا 8 ديال القطع او 9 ديال القطع ديال لي مادلين. فهنايا خديت الاوريو طحنتهم في الطحانه اللي كنطحنوا بها اي طحانه عندكم. هنايا خديت عندي واحد المعلقه ديال الزبده، ذوبتها زبده ديال الاكل كندوبوها. ومنين طحنتو كيف ما شفتوا معايا من بعد ما طحنت الاوريو ديالي، ضفت المعلقه ديال الزبده على الاوريو وزدت خلطت واحد شويه باش كتخلط ليا هذيك الزبده والاوريو مزيان. فهنايا صراحه هذا الاوريو هذا كيجي بنين، كيزيد صراحه كيزيد واحد البنه زوينه لهاد لي مادلين هادو. فتنخلطوهم مزيان وكنوجدوا المول اللي كيكون فيه ديال لي كاب كيك او ديال المادلين اللي تيكون فيه الكاغيط ديال المادلين هذا كيف ما شفتوا معايا الكاغيط العادي. فتناخذوه وتنديروه في الخليط ديال المادلين وتنديروا القياس ديال معلقه كبيره في كل كيس ديال او القلب ديال المادلين. تنديروا فيه معلقه ديال البسكويت ديالنا، معلقه كبيره في كل مول. فكيف ما قلت لكم هاد الكيات جوج ديال الاوريو، فانا استعملت غير جوج ديال الاوريو. فهنايا كما قلت لكم خرجوا ليا حتى ل 8 او 9 ديال القطع ديال لي مادلين ديالنا او مادلين بارد بدون فرن. فهنايا غادي كيف ما كتشوفوا كنقاد الكميه تكون على قياس واحد. فهما دغيا تيوجدوا ما تياخذوش معنا الوقت نهائيا، 10 دقائق كيكونوا واجدين. فهنايا غادي ناخذوا شي كاس اللي الكاس ديال اتاي، غادي نضغطوا مزيان ضروري او اي حاجه عندكم اللي تكون ظهرها شويه قاصح باش نضغطوا عليهم مزيان، باش كنحاولوا اننا داك الاوريو كنشكلوه على شكل قاعده اللي تكون متماسكه وما تكونش القاعده اللي كتكون كتفرتت. فعلاش كنضغطوا عليها مزيان باش كتكون القاعده ديالنا ديال البسكوي كتكون متماسكه. فانا كيف ما شفتوا معايا خديت الكاسرونه ضفت لها واحد جوج معالق كبار ديال الحليب المجفف او نيدو. هنا واحد جوج معالق او معلقه ونص ديال الكريم باتيسير، بودره ديال الكريم باتيسير كنضيف معلقه كبيره ونص معلقه. فهنا كيف ما كتشوفوا معايا فانا ضفت معلقه ونص ديال بودره ديال الكريم باتيسير. هنايا غادي نضيف الفلون ديال الفاني، فإلا كان عندكم الصغير ضيفوه كامل. هنايا كيف ما غتشوفوا معايا غادي نضيف غير جوج معالق ديال الفلون لان هذا فيه السكر بالحجم الكبير، فهذا بحجم كبير وفيه السكر. فإلا كان عندكم داك الصغير فضيفوه كامل، غير هذا عندي بالحجم كبير فضفت منه جوج معالق كبار. انا ضفت واحد المعلقه ديال السكر سنيده، غير معلقه ما وافياش بزاف باش ما يجيش الحلو الكيك ديالنا باش ما يجيش حلو بزاف. فضفت غير معلقه ديال السكر سنيده. وهنايا درت 3 ديال الكيسان ديال الحليب، تقريبا نص لتر ديال الحليب تنضيفوهم على هذا الخليط هذا. تنديروا الفاني الا بغيتوه، صراحه انا ما درتوش. ديروا الكيس ديال الفاني نسيتو صافي، نديروا الكيس ديال الفاني صافي وتنديروهم فوق البوطه وحنا تنحركوا حتى كيغلى لينا هذا الخليط هذا. ضروري انه يغلى وكيولي كريمي على هذا الشكل هذا. فهنايا كنحركوه تيغلى مزيان وتيولي عاقد. فهنايا الا بغيتو تضيفوا 3 ديال القطع ديال الجبن، اي جبن كيف ما كان عندكم، كيري لافاش كيري كيف ما كان عندكم ضيفوا 3 ديال القطع. فهنا غادي نضيف هذا الجبن هذا، ولا كيف ما كان عندكم الجبن فانا غادي نضيف هذا الجبن هذا اللي كيكون في هذه البواطات هادو. فغادي نضيف جهد معلقه كبيره ديال الجبن هو فيه مزيان. فغادي نخلطها مزيان حتى تذوب ليا ما يبقاوش ليا الحبيبات ديال الجبن. فصراحه الله هاد الكريمه هذه جات زوينه وبنينه بزاف
ومع الاوريو تصبح واحد الدرجه زوينه بزاف. فنحاولوا اننا نحركوه مزيان باش داك الجبن يتخلط لينا. فهاد الكيك او هاد المادلين هادو باردين، فتقريبا غادي للتشيز كيك، يعني فيهم الاجبان، فيهم الحليب المجفف. فهنايا كنديروا القياس ديال الكريمه ديالنا فوق ليمون، فوق الاوريو اللي قادينه. فاهم حاجه ضروري اننا نضغطوا على القاعده ديال الاوريو او ديال البسكويت، ضروري اننا نضغطوا عليها مزيان بالكاس باش كتقاد لينا. فانا غادي نوزع الكريمه ديالي كيف ما شفتوا وزعتها على الليمون ديالي، وغادي نخليها غير تدفى، وغادي نوجد الطبقه الثالثه. فهنايا عندي كاس ديال الماء بحبر كاس ديال العنبه وفلون ديال الكراميل. الفلون ديال الكراميل هنا اللي عندي بالسكر. اذا كان عندكم داك الصغير اللي بدون سكر فضيفوا ليه معلقه ديال السكر. فهنا ما محتاجش انني نضيف السكر نهائيا. فانا غادي ندورو فوق البوطه حتى كيغلى، حتى يغلى ليا، وغادي نحيدو. وهنايا غادي نزين هاد الاوريو هذا، هاد البسكوي هذا غادي عفوا هاد الكيك هذا، فغادي نزينو بالاوريو من الفوق باش كيجي داك الطبقات متساويين مع بعضياتهم، كيعطيهم واحد المنظر اكثر. فانا غادي نزينها بهم من الفوق. باش غادي نديرو داك الفلون اللي درناه بالماء، غادي نديروه من الفوق باش كيعطيها واحد المنظر رائع، كيزيدها جماليا. هاد لي كيك باردين تنحاولوا نوزعوا على الكيك ديالنا كاملين. فهنايا الفلو ديالي من بعد ما درتو فوق البوطه وغلى حتى كيغلى، عاد كنحيدوه من فوق البوطه. هنا كيف ما كتشوفوا معايا هنايا الباقي سخون. غادي نحاول نديرو غير بالمعلقه، نوزع الفلون ديالي هاد فني كنحاول نوزع داك الفلون بالمعلقه على الكيك ديالي، لانه هذا الفلون هذا باقي سخون. فكنحاولوا نوزعوه غير بالمعلقه وصافي حتى كنساليه. هنايا مباشره من حيته من فوق البوطه، من الاحسن تخليه يدفى واحد شويه صافي حتى كنكملوا الكميه اللي عندنا كامله، كنوزعوه على الكيك ديالنا كامل. فهنا مباشره انا محيته من فوق البوطه وزعته على الكيك ديالي، لان كيف ما قلت لكم هنايا وجدت العيد الميلاد ديال الزوج ديالي. كنقول لك كل عام وانت بالف خير ان شاء الله، والصحه والسلامه، والله يخليك دائما تاج فوق راسي يا رب. فهنايا كيف ما قلت لكم صافي ملي غير وزعت الكميه اللي عندي على الكيك ديالي، دخلتهم للثلاجه لمده ديال 2 سوايع حتى 3 سوايع قد ما بردوا مزيان صافي. وتنحيدوهم للمول ديال لي كاب كيك. بغيتو تحيدوا لهم الكاغيط تقدموهم على هذا الشكل هذا، بغيتو تخليوهم بالكاغيط ديال لي مادلين. اهم حاجه انهم تيجيو لذاذين ورائعين بزاف. فشكرا لكم على المتابعه، ونتمنى الفيديو ديالكم يكون عجبكم.